السلام عليكم. كما راكم تشوفوا هنا un site 200 logements sans citer le type. Comme vous voyez هنايا راهم مخرجين une dalle en porte-à-faux ولا ما على باليش واش راهم دايرين. ماشي porte-à-faux، يعني une fenêtre. باليش راهم دايرين mur de clôture ولا حب. شوفوا les fissures، حط صور فوق les étalues directement. Au moins من ال poteau كنخرج des poutres ولا ما فهمناش هذا الخدمة والسمعة. كيما من تحت هاد le bloc فيها un sous-sol، je sais pas هنا كانوا مخليين des vases ولا راهم غالقينهم بال brique ولا ما على باليش واش هاد السيليما. كيف كيف هنايا ثاني normalement هذا عنده une cour. شوفوا les fissures، normalement tassement différentiel هو اللي يدير هكذا tassement طاسات. site ما عندوش même pas un an ملي تسربا يبداو يبانو les défauts دوكا. وراي la garantie، وراي l'assurance. شوف c'est des fissures importantes هادو، ما راهيش ciment يبست ولا. شوف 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 شوف، الناس رمات دراهمها pour rien. شوف même pas ما دارلوش une chape في la cour، même pas. الواحد يحط دم فوادو باش يشري un bien ومن بعد يصيب هاد les dégâts، ومن بعد كي يصراو des dégâts humains تقدرت هذه ماشي تقدرت. وين راه le suivi؟ وين راه ال CTC؟ شوفوا شوفوا c'est du béton imprimé هذا normalement. شوفوا les fissures، كي يكونوا عندنا des fissures هكا في le sol ça veut dire عندنا tassement، الارض بوجات خدمت. خطوة ما عندوش même pas 6 mois ملي داروه ولا un an. شوفوا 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 الكودرون كيفاش هبط. شوفوا خدمة معفونه، صابون وخلاص. شوف شوف شوفوا les fissures، شوف شوف. وما رانيش نهضر بصفتي مهندسه، راني نهضر بصفتي مواطنه راهي رايحة تسكن في هذا الحي. شوفوا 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 وين راه ال directeur du projet؟ وين راهم les responsables؟ شوفوا شوفوا، est-ce que يعطيكم قلبكم؟ Est-ce que كي تحطوا راسكم على المخدة في الليل ترقدوا هانيين؟ وراني انسانه تاع domaine، مانيش بعيدة. شوفوا les escaliers، شوفوا هاد les escaliers شحال ما رايحين يشدوا الناس دوكا. شوفوا la rampe، شوفوا الناس دوك تبدا les travaux تاعها تروح كاع ومن بعد يعشوا يعاودوا يكوتيزيو باش يخدموا. والله غير حرام عليكم، والله غير حرام عليكم تاكلوا في مال الشعب، والله غير حرام عليكم. Respectez les normes، respectez les normes، خدموا ب les règlements. شوفوا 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 واش نقول لكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. شوفوا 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 الارض كاع حبطت. Est-ce que هذه خدمة تنخدم؟ L'entreprise de réalisation تاع هاد le site، على بالك بلي ال projet يبقى لاصق فيك des années. شحال عندك ملي خدمت هاد الخدمة؟ 3 سنين، 10، 20 سنة. كاين des chantiers عندهم 20 سنه ملي تخدموا ما صراولهمش هاد les dégâts. شوفوا كي شمال السور، والله ما تحشموا. شوفوا الارض هنا كيفاش هبطت، شوفوا شوفوا، ما رومبلاوش مليح. Est-ce que كي درتو ال voile périphérique تاعكم درتو le drainage واسمو وال remblai تاعكم خدمتوه des couches كيما يلزم الحال؟ خدمة تاع الروينة وخلاص. شوفوا شوفوا الرخامات، شوفوا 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 les fenêtres كاع موسخين. كي راني نهضر على بالي واش راني نهضر، مانيش نهضر برك. هذا غير l'extérieur بركه، دوك ندخلوا لداخل نزيدو نشوفوا l'intérieur، نشوفوا l'électricité الشابه، نشوفوا la plomberie، les finitions، نشوفوا l'alignement تاعنا في les séparations intérieures. شوفوا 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 تروتوار راح كاع، شوفوا les bordures ديكولاو على le béton. الكودرون هنايا normalement قبل ما ينحط كيدير des couches de 20 سنتيمتر ويكومباكتي bien بال rouleau compacteur va-et-vient واحد 20 tours باش تحط الكودرون تاعك. شحال من طوموبيل فاتت. شوفوا لهيها، شوف شوف شوفوا راحت كامل، راحت كامل. من بعد الشعب كي ينوض يدير فوضى تقولوا علاش؟ من حقو يريكلامي، هذه طريقو راح يوتيليزيها، رمى دراهمو باش شرا un bien هنايا. هذا الارض راهم cotisé فيها، l'entrée كيف كيف، هذا التروتوار راهو مخلص عليه، هذا الطريق راهو مخلص عليها. استناونا في la partie 2. صحيتو.